بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. النهارده يا جماعة هنركب المركبة دي وهناخد لنا جولة. تمام، يلا بينا تعالوا معايا. راكبين سفينة يا جماعة في البحر. وده الونشاو هناك مش عارفة أصلا بيعمل إيه. هتودينا فين يا مراكبي؟ وادي الشمس يا جماعة خابطة في وشي.
يعني انت مش هتودينا عندها لغايه هناك؟ هتقع. ودي يا جماعه ايه، قلعه قايتباي. داخل اهو. قايتباي. هجيب فيديو ده عشان هتقعي. لا والله هتقعي. البحر شكله ايه؟ شكله جميل يا جماعه، جميل جدا جدا. غير سعيه يا استاذه، خلي بالك عشان اعذبك في الوسط ازاي بالسعيه. هو انا سؤال بس.